هذه الشربات نقولك غير سجليها عندك، راح تستحقيها في رمضان. اول حاجة في طاجين ولا كسرونه حطيت مبشور تاع 3 حبات ليم مع كاس معمر تاع سكر، تقدروا ديروا كاس ونص الناس اللي يبغوا الشربات تاعهم تجيهم حلوة. زدت 2 كيسان تاع الماء، نحركهم ونحطهم على النار، غير يبدا يغلي نقلعه من فوق النار. هنا بعد اللي غلى لي هذاك الماء نغطي بهذوك الزيوت الطيارة يبقاو لنا في الشربات تاعنا، ومن بعد خليته برد يعني تفا شوية وصفيته. هنايا نحصر مليح هذوك les zestes تاع الليم، ومن بعد هذاك الخليط تاعنا نزيدو عليه لتر ونص تاع ما يكون بارد، وزدت عليه هنايا كاس تاع عصير الليمون، حركت مليح، ونص كاس تاع الحليب، وعندي هنايا مغرف ونص تاع la vanille، استعملت la vanille تاع نونوكس، نخلطهم غاية، نقيس فيهم شرائح تاع ليمون ونخلوها تبرد، والشربات تاعنا تكون واجدة. نقولكم جربوها وردوا لنا خبر في التعليقات، ما تنساوش خلونا j'aime، partage la vidéo، abonnez في القناة اذا كنتي اول مرة تشوفي القناة. سلام.